فرشة رمل البحر ونامت واتغطت بالشمس، وصارت مثل النار عصار امتى الحلوة تحس. طيورك يا بحر تغازلها وتشرب من ايديك، وامواجك تركض فرحان وتبوس رجليها، والرمل يذوب من الغيب يحضنها يغطيها، وانا مثلك يا بحر واكثر ميت موت بيها. يا صاحبة الجسد الخمري، رمل البحر أدفى صدري، من عمري لعمرك يا عمري انت تمني وبس. طيورك يا بحر غازلها وتشرب من ايديك، وامواجك تركب فرحان وتبوس رجليك،